واش اختي انت غدا جايه؟ واش ما عندك ما يدار؟ واش نهضر؟ هضري. حتى انا bébé ديالي، دوز معايا ال week-end bébé. كحماق عليك. صح. الله. حبي، بدات كتنوض لك اللحيه. بصح؟ والله الا اللحية بيضاء. باش عارفيني مالك حبي. شنو؟ حتى المال؟ اللحية بيضاء. شنو؟ صافي، قلبي صافي ودمي صافي. عرفتوا اليوم تصدمت، والله العلي العظيم الا تصدمت. وانا دابا علاش كنقول ان علاش نوفل تيقول لي بغيت الدراري الصغار، بغيت يكونوا عندي وليدات صغار. خوتي، شوفوا شنو، شوفوا واش هذا هو. ما فهمتش اخوتي، شوفوا شنو جيت لقيت فوق الفراش. لا حول ولا قوة الا بالله. ويلي ويلي ويلي. شوفوا اخوتي، يلا يلا، دابا هادي كتقول ماما. ويلي ويلي ويلي. أوه. لا حول ولا قوة الا بالله. ما فهمتش دابا علاش كيدير بحال هكا، ما عرفتش. خوتي، علاش انا باغا نتزوج مثلا بنوفل اللي المدعو صوفيا ستيتيك، حيت الشركة ديالو سميتها صوفيا ستيتيك، هو سميتو نوفل. خوتي، علاش زعما فاش طلب مني الزواج ما قلتليهش لا، قبلت. ودابا ان شاء الله راه شوية بشوية في قناتي على اليوتيوب غتعرفوا كلشي. خوتي، حيت عائلته كيبغيوني. والله جلست مع خوتو، خوتو الرجال، خوتو البنات. باش نقول لكم، مو الله يرحمها مسكينه، مو ما عايشاش مسكينه، عجوزتي الله يرحمها ويوسع عليها في هاد النار. ولكن اخوتي بعدا، خوتو البنات، وحده هنا في اسبانيا تتموت عليا وكبيره ما شاء الله، السيدة بالنقاب، جات لداري، دخلت لداري، داري دخلت ليها ودرنا كسكسو تجمعنا عليه، تتبغيني. اختو الاخرى حتى هي ما شاء الله عندها جوج بنيتات، تلاقيتها في تركيا العام اللي فات فاش كنت انا ولولا. واخوتي، كيفاش ما نتزوجش بنوفل وانا عائلته كتبغيني؟ وتخيلوا معايا خوتي، خواتاتو تيقولوا ليه شري لساره، تهلا في ساره، فاش تياخذ ليا الذهب وفاش تياخذ ليا داكشي تيقولوا له ماشي. مثلا تخيل دابا كون كانوا شي مسمومات يعيطوا ليه تتشري ليها وعلاش. بالعكس، كيشوفوا شري ليا شي حاجة تيقولوا له هكا كنوفل زيد خذ ليها، شري ليها. عرفتوا ظريفين اخوتي. هادشي هو حيت انا عندي واحد المشكل، انا ما تنتفاهمش مع الناس، انا تنخرج اللعيب دغيا، ما تنتفاهمش مع بنادم. نوفل الصراحة عائلته ظريفين. المهم اللي عرفتهم انا ملاح، يعني هو عائلته كبيرة ما كنعرفهمش كاملين، ولكن اللي جلست معاهم بحال خوه مصطفى، السي مصطفى، السي مصطفى الناغ، السي مصطفى الناغ، السي مصطفى الناغ يناي، لو ما كنتش متزوج يا ساره كنت تزوجت بك. اي السي مصطفى الناغ، لا لا خويا خلي لي طالوني. شوفوا، جلست مع خوتو رجال صراحة ظريفين ومحترمين من اطيب خلق الله. مع خوتو البنات، جوج ديال خوتو البنات تنعرفهم حتى هما غزالات، يعني ساموري تهزيهم من وسط الناس بحال السكرات. يا اختي شوفوا، والله العلي العظيم نوفل عزيز عليا والله، وعائلته عزيزين عليا بحال خوتي وبحال عائلتي، والله يدومها علينا محبة. تزوجنا ما تزوجناش، انا عزيز عليا عائلته وعزيز عليا هو والله. لان شوف اخوتي، صداقتي مع هذا السيد ما تيعرف ليها حتى شي واحد. عشنا انا وياه الحلوة المرة دابزنا، شحال مرة كنبقاو انا وياه بالاشهر ما تنهضروش، ما تنقولوش العيب في بعضياتنا. غلطنا في الماضي، سبيتو وسبني، فاش تعاشرنا وكلينا الطعام ديال بعضياتنا وعائلاتنا دخلوها، يعني انا اختو جلست مع ماما في الدار، يعني جمعتهم مع ماما في الدار، يعني تجمعنا عائلة وحده، انا كنحسبهم عائلتي. المهم هذاك صديقي عزيز عليا الله يخليه ليا. جيت انا والمدام اليوم نتقادوا الحالة، نديرو filler botox. العيادة ديال راجلي. نفقصوا العديان وجه الحصان. صح عندك. البنات شوفوا وجهي. المهم دابا غادي يبان شويش زرق، ولكن من هنا لواحد 3 ايام 4 ايام غادي تشوفوا. الوجه ديالي كيفاش غادي يولي. درت شوية الفيلر وبوتوكس، المهم درت شوية الفيلر في شفايفي، غير شوية الفوقانيين وصافي. البنات ما تخلعوش، ولكن دابا راني غادي ندير الكولاجين. ما تخلعوش، دابا وجهي يمكن كيخلع، ولكن بلاتي شوية غيولي. هانتوما دابا الدكتورة كدير ليها الكولاجين للوجه، كدير ليها الكولاجين في الوجه كامل، ومن بعد غدير ليها الفيلر والبوتوكس. فيقني من النعاس. غتمشي غتخليني اختي؟ ما سخيتش. بصح؟ قولي والله تتمشي. والله بصح ما سخيتش وطلعاني. والله ما سخيت. اي باي. وجمع راسك، عرفتي تدخل شي واحد للدار وانا ما كايناش. تهلا ليا في راسك. تلفت ما سخيتش. يلا سلامة. Mami, quiero Cocomelón otra vez en la tele. واجي عنقيني، abrázame, levántate, abrázame muy fuerte. Ay. Es mucho. Sí, dame besos. ¡Mua! Otra vez. ¡Mua! Otra vez, mami. Ahora yo. Ya. Yo dice mua Ya. y tú dices mua. Mua. Ahora yo.